جرأة أحمد مطر على نغم الرمل. قلت للحاكم: هل أنت الذي أنجبتنا؟ قال: لا، لست أنا. قلت: هل صيرك الله إلها فوقنا؟ قال: حاشا ربنا. قلت: هل نحن طلبنا منك أن تحكمنا؟ قال: كلا. قلت: هل كانت لنا 10 أوطان وفيها وطن مستعمل زاد عن حاجتنا فوهبنا لك هذا الوطن؟ قال: لم يحدث ولا أحسب هذا ممكنا. قلت: هل أقرضتنا شيئا على أن تخسف الأرض بنا إن لم نسدد ديننا؟ قال: كلا. قلت: ما دمت إذا لست إلها أو أبا أو حاكما منتخبا أو مالكا أو دائنا، فلماذا لم تزل يا ابن الكذا تركبنا؟ وانتهى الحلم هنا. أيقظتني طرقات فوق بابي: افتح الباب لنا، افتح الباب لنا يا ابن الزنا، افتح الباب لنا، إن في بيتك حلما خائنا، إن في بيتك حلما خائنا.